العب. اي وش هي؟ بشرح لكم الحين. نكتب؟ ايه عبارة وطنية. قم. جوال السعد. مال الساعة. ساعة النوم يا صدصد. تديني اول واحد ها؟ تعال هنا. عشوائي يقول انا باخذ عشوائي. لا تاخذ كذا من اليمين. عشوائي. باقي احد يا شباب. اول شيء الله يمسيكم بالخير وحياكم الله. الوطن له حق علينا. طبعا كنا منسقين لها تكون في الاسبوع الماضي، لكن لضيق الوقت حطيناها الاسبوع هذا، ما مدانا عليها الاسبوع اللي فات. طبعا ايش هو اليوم الوطني؟ اليوم الوطني هو اليوم الذي تتجدد فيه روح الشغف والانتماء. هو اليوم الذي تضخ فيه دماء القوة والفخر. دمت يا وطني متميزا بالحب والعطاء، متميزا بالأمن والرخاء، شامخا بالمجد والعزة والكرامة. سعودي وافتخر برضي ولاني بالفخر مغرور. إلى من قيل لي وش ديرتك؟ قلت السعودية. رفيع الراس بأفعال حقيقة ما تعرف الزور، تسطرها تواريخ الفخر صفحات وردية. كتبنا المجد بعد المجد سنين ماضية ودهور، على صدر الزمن مكتوبة بحروف ماسية. لنا الماضي لنا الحاضر لنا مستقبل من نور، لنا التأثير في الدنيا ببصمات حضارية. من الآمر إلى المأمور منهجنا الإخاء والشور، على درب التساوي والعدل بوضاع مرضية. وقدوتنا رجال لجلنا لو داسوا المخطور، يبون الدار مثل الشمس في الأكوان مرئية. ولا من بانوا الحساد واللي بفعلته ماجور، يبان الجد وقت الجد بأفعال نداوية. لتبقى ديرتي رمز الرخاء تحيا أمن وحبور، بفضل الله ثم فضل اللي رعاها بكل حنية. أبونا أبو فهد أبونا كلنا في برها وبحور، إذا ناموا بقى ساهر لتبقى الدار محمية. عزيز النفس متواضع ولا يرضى بحني ظهور ولا تقبيل يدينه من اللي جاه لتحية. حماك الله يا بلادي يا بلادي، لتبقي حصننا المعمور، تعيشي لو فنينا كلنا نفدي السعودية. هنا لوطن العطاء سنسطر مشاعرنا حبا وولاء، فخرا وانتماء. فإن شاء الله بنبدأ فيكم باثنين اثنين، تطلعون نكتب مشاعر وطنية مختصرة، تكتب اسمك تحتها. وبنبدأ من رجب المسمى جبر ورشيد، تفضلوا له انتم. مشاعر وكلمات معبرة عن اليوم الوطني وعن الوطن، واكتب اسمك تحتها. تفضل. نرفع الصوت شوي يا عداد. طبعا الوطن لو نكتب ونقول ما بيوفي حقه كلمات أو سطور، فهذه بس مثل أو نموذج معبر عن مشاعرك تجاه الوطن. طبعا فقرتنا اسمها طموح الدار عز وافتخار. أنا سعودي وافتخر، أنا سعودي وافتخر، أنا سعودي وافتخر. بدون اسم خلاص جبر. اكتب الاسم؟ بدون اسم، بدون اسم. وين يا ابو؟ اكتب هذا. لا في الخريطة، اكتبها في الخريطة. سم. طبعا الكتابة كلها تكون في الخريطة. جبر. قلنا في الخريطة يا جو. ها؟ قلنا في الخريطة. ما يمدي. انك انت خطك ما شاء الله. سلام. يعطيكم العافية يا شباب. لا انتم. طبعا لا انت. كلم ابو عايض. ما في وقت. ما في وقت؟ والله ما في وقت. طيب خلاص امشي. لكن ان شاء الله اذا ابشر بالعوض. امدانا عن نهاية الفقرة ابشر بالسعد. طبعا جبر كتب وطن لا نحمية لا نستحق العيش فيه. ورشيد دام عزك يا وطن I love you so much. اثنين لا انتم بعدهم. الكتابة تكون في الخريطة يا شباب. ها؟ السلام ورحمة الله، حياكم الله. مع رؤيتك مالك بديل، طموح وانجاز وحصيل، شلون ما هو مستحيل. انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. كل عام وانت يا وطن. عاشوا عاشوا. لا انت وجهك ابيض طال عمرك. قاعد يعيش. الله اكبر رفرفي فوق العيال شرفي، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. لا انت يا نور وابشر بي، كفو والله. لا كفو. لحظة بس يا شباب، بعد اذنكم نتمنى منكم كلكم توقفون. يا شباب احترام للرجل هذا الامير صاحب السمو الملك الامير محمد بن سلمان. يستاهل. وقوف تحية واعتزاز بهذا الرجل القائد. دم يساعد. لحظة بس، عندي انا بيت، عندي بيت انا عن الامير محمد بن سلمان. اقول: والحلم ولا مال شوفك يا الامير، والحلم ولا مال شوفك يا الامير، واعطيك حبه خشم واصور معك، وانا ولدك اللي على شر وخير، اللي لا من قلت قول يسمعك. الله لا يخلينا من هالوجيه. انا شوشت حتى انا والله انا شوشت. شوف صح لسانك والله يا ابو عبد الرحمن. حرام وجهك شربي. ارتاح يا شباب. علي اللبدان. شو وش كتبت؟ دقيقة ابدا. الله ثم الوطن. احبك يا وطن. وطن لا نحمية لا نستحق العيش فيه. نواف المخلفي. احبك يا وطن وابشر بي. شربي. كفو يا ابو عبد الرحمن كفو. نواف يا نواف كفو. عبد العزيز عبد الله دقائق بس. انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. عادي عادي ما هي مشكلة. ترى هذا اخر لا اخر ثلاثة، لا الناس معينين. هلا. ابشر بس ترى انا ابشر. ايه بجيك. الشمال حزام ما فيه مثلك في الامام، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. مع رؤيتك مالك بديل، طموح وانجاز وحصيل، شلون ما عاش ترفي حيد الصوت والله. انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، كلمة بالخريطة. كل عام وانت يا وطن تبقى على عز وامن، يكفيك ربي من المحن. انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. يا راية الحق اهتفي، الله اكبر رفرفي، فوق البيارق شرفي، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. يا المملكة قلبي خضر، مكانك بوسط الصدر، والشعب رددها جهر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. في ظل سلمان الحزم، راعى المواقف والعزم، دايم على الخصم خزم، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. كل الدول منتها بوب المهمات الصعب، دربه مع الدرب. في الامان. داح اللحيم. سعودي وافتخر. داح اللحيم كتب: وطن بلا عطاء كزرع بلا ماء، فكن كالماء يسقي ويثري وطنك حبا وانتماء. الله عليك. لا انت ابداع. تحية للملقب عبد العزيز المغيري: دام عزك يا وطن، I like it Saudi Arabia. عبد الله وماجد، لا انتم. شباب دقيقة بس اقول لك. هلا. صدى صدى صدى. الو، السلام عليكم. الله يبيض وجهه مخلد ويرضى عليه، يوم جمل ربعه وكل صدقانه جميع. يبيض وجهه مخلد ويرضى عليه، يوم جمل كل ربعه وصدقانه جميع. يسبق اخوانه على كل طيب ويحتويه، يسبق اخوانه كل طيب ويحتويه. مبدع وموهوب ومحنك ورجل شجيع، مبدع وموهوب ومحنك ورجل. لا تعال هنا دقيقة ابو نايف، ال30 ابغاها فاضية عشان الشباب اللي طلعوا. سم عبد الله، لا تتكي على اللوحة. سم ما اسمع. اللي وراك سكرته، حاول يسار شوي. هذه شغالة. عاشوا الشباب، عاشوا عاشوا. والعطاء. سلام يا محمد سلام يا الوفي الشمل حزام، ما فيه مثلك في الامام. انا سعودي وافتخر. لا انت ماجد بن نايف: الوطن كل ما املك. اتوقع انها عبارة تعني الكثير. لا انت يا ابو نايف. من ايمن تفضل. لا انت ايمن قبل شوي يقول لي خطي ما هو باللي خلاص، لكن ماني بكاتب عنك، انت لازم تكتب خطك. لا والله ما لازم، والله ما لازم توجه كلامك. انا اسمعني، انا ما لازم توجه كلامك للوطن. انا اسولف على خلاص تعال عطني الكلام وانا بكتب. عطني الكلام وانا بكتب. طف المايك عشان يسمعون. لا ما عليك. اكتب كل عام. ايوه. والوطن بالخير معا حتى القمة. تعال كل عام الوطن. دايم على الخصم خزم. انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. كل الدول منتها فوق المهمات الصعاب، ضرب مع الدرب الصواب. انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. سلام يا محمد سلام يا الوفي الشمل حزام، ما فيه مثلك في الامام. انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. لا انت يا ابو مسعود. عبد الله الدفين، عبد الله الدفين: دمت يا وطني متميزا بالحب والعطاء. ايمن الظفيري: كل عام والوطن بألف خير معا حتى القمة. والله بطل يا ايمن، خطك. هو عادي كلام من عنده والخط خطي. طيب سم ابو رباح. لا انت سم. لا ما عليك، كلامك جميل وانت اجمل. الثلاث هذه نبغاها فاضية بعيد معك. فاضية؟ ايه الثلاث هذه. هذه رشيد الحين تعال ساعدني رشيد. خلصت؟ طيب لا تبطي. لا ما له دخل يا رحمن بك، وراه هناك. اكتب. وها هو يعبر الآن ويكتب الكلمات الوطنية. اكتب هنا وهنا عادي. وهذا الوقت لا بختار مكان كذا. هنا ما أحد يكتب صح؟ ايه الثلاث هذه بس. طيب. سلطان، نواف الشعراني، تفضل الآن. من ذلك الحين بتطلع مزبوط يا علي، ترى بتخربها. لا انت يا ابو هادي، الله يبيض وجهك ابو علي. وجهك ابيض، همه حتى القمه، كلام علي بن هادي. لا لاني بروح انا ان شاء الله. انا سعودي وافتخر. يا المملكة قلبي خضر، مكانك بوسط الصدر، والشعب رددها جهر. انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. في ظل سلمان الحزم، راعي المواقف والعزم، دايم على الخصم خزم. انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. كل الدول منتها بوب المهمات الصعب، درب مع الدرب الصواب. انا سعودي وافتخر. لا انت ابو رباح. من يقول ايش يقول عزيز رباح؟ عبد العزيز بن رباح يقول وطني جنة الدنيا. يا سلام يا سلام يا ابو رباح، يا سلام. عبد الله ولا سلطان؟ هذه ما يجي هذا ألف. لا انت ابو سعد. نواف الشهراني، الوطن هو نبع الحنان الذي نعيش فيه. يا سلام يا ابو سعد، يا سلام. اكتب في موقع. اي بس الثلاث هذه بس خطي ما هو بزين. اكتب هنا الجهة الثانية. خطي ما هو بزين. عبد الله الحافي، لا انت تفضل. سلام سلام سلام، بسم الله عليك. سلام سلام. هنا اكتب باليسار، هنا نكتب هنا. حتى انت لا لا هنا لا، الثلاث هذه لا. طيب اجي نكتب هنا. بقول لكم نهاية فقط. اذا بغيت ترجمه دق علي. انا موجود. لا ما يحتاج ترجمه. سلطان الواهبي، كل عام وهي لنا دار، وكل عام ونحن لها جنود. يا سلام. ضيف الله ولا سعود؟ سعود. وطن لا نحن نستحق العيش فيه، ما تعرفها حقت ساز. ابشر بالساعة. ها؟ اكتب. سم. لا انت يا ابو بندر. هذا الوطن يبقى فخر كل الاوطان. يا سلام يا ابو بندر، يا سلام. لا الثلاث هذه لا. لها سيناريو. سامع. روح تفضل. اذنك معك. لا تمسح تخرب. طاهر من سلطنة عمان أبى ألا أنه يشارك مشاعر الوطن ويعتبر ابن الوطن. و حنا سعوديين. أنا عماني وافتخر، أنا سعودي وافتخر، طبعا. يستاهلون اهل عمان. اهل عمان يعتبرون اهلنا وربعنا، وعمان والسعودية شيء واحد. مرحبا بك يا ابو عوين. بسرعة يا سعود. الله اقدر. اكتب اسمي وين؟ في الخريطة. لا في الخريطة. عقاب. الله الله يعز الدار ويعز الملوك. نواف بن عقاب. لا انت ضيف الله دقيقة بس لين يخلصون عشان ما يكون في زحمة هنا. الله يعز الدار ويعز الملوك. خلاص سعود المكاحلة يقول كلنا سلمان بن عبد العزيز، وطني أغلى ما أملك. يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا، كلنا سلمان بن عبد العزيز. على دار الملوك والمحبة ما يجي فيها شكوك، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا سلام الله على دار الملوك والمحبة ما يجي فيها شكوك، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 لا، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا لا لا يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا ملكنا والولا لك على نيه، والعهود اللي على الحاجة تزان. يا ملكنا والولا لك على نيه، والعهود اللي على الحاجة تزان. وفد السعودية سمعنا طاعة وسلمان حكمنا، سمعنا طاعة وسلمان حكمنا. وفد السعودية وسلمان حكمنا، سلمان بن عبد العزيز. يا سلام الله على دار الملوك والمحبة، يعني اعطونا المجال بس. شكوك كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا سلام علشان يزوم هنا، كلنا سلمان بن عبد العزيز. والمحبة هنا فيها شكوك، كلنا سلمان بن عبد العزيز. لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا سلام الله على دار الملوك والمحبة ما يجي فيها شكوك، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا سلام الله على دار الملوك والمحبة ما يجي فيها شكوك، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا سلام الله على دار الملوك والمحبة ما يجي فيها شكوك، كلنا سلمان بن عبد العزيز. لا انت لا انت. نشكر سعود المكاحله. يا الربع دقيقة، خلوه اثنين عشان ما يكون في زحمة هنا. بس بجي بعد الخط شوي. وش؟ لا لا وانت اكتب. لا هنا لا. ثلاثة يسار لا. ثلاثة هذه فاضية؟ ابغاك. ابشر. في امكان هناك، انا عند سعد. الثلاث هذه فاضية؟ كلنا سلمان بن عبد العزيز. اختيار موفق صراحة، جميل وكل الكلمات جميلة جدا. أساعدك في شيء؟ ترى خطي ما ينفهم. إذا حبيت شيء ولا شيء علمني. بقراها لك لانك ما تبحاضر. يا الربع نسمع ضيف الله ايش كتب؟ خطي بحكم انه مخيس مخلد ما راح اقراه. اللي كتبته يقول لو ان كل الارض صارت جنة إلا دياري مقرعا وصحاري، لوددت أن أبقى بها متشبثا في ظل رمز آمنا في داري. في داري. يا سلام يا سلام يا سلام. لا أنت يا أبو تركي. سعد كتبت أنت؟ طاهر كتب وأنا وش عدوي. تركي. طيب الربع نرتاح. ايش غير مكانك؟ سعد ايش غير مكانك؟ اخترت عشان الوطن ايش؟ الوطن ايش؟ لا بس نرتاح عشان في كلام بس. خلاص. سعود الان يا الربع. طيب في كلام كتبه طاهر، انا عماني واحب السعودية. سلمان زايد هيثم خليجنا واحد. طاهر باعوين. يا سلام يا طاهر، يا سلام يا طاهر، يا سلام. المملكة وعيال سلمان. الموقف الليلة مشرف والقفو بالموقف معرف، ما هو عن اسلوبه يحرف. امثل الدولة من عمان، امثل الدولة من عمان. في عيدهم جينا نهني بابيات من لسجي وفني، وشلها طاهر ويذني بالمدح لاجل عيال سلمان، بالمدح لاجل عيال سلمان. ولي عهده بالفخر عهده على ديرة زخر، انجازها يتلو اخر. والله يعز عيال سلمان، والله يعز عيال سلمان. خليجنا راية غزة شموخ يا فخر معزة، ما كل من وده يزه. والعيد عيد عيال سلمان، والعيد عيد عيال سلمان. خليجنا واحد وشعبنا واحد، خليجنا واحد وشعبنا واحد، عيش عيش وشعبنا واحد، خليجنا واحد وشعبنا واحد. الله الله يا وطن، يا وطن يا عيال. خلاص الفقرة، الوقت محدود، الوقت محدود، باقي فيه فقرات ورانا. خلينا نستكمل موضوعنا. لا انت يا ابو هادي نرتاح يا شباب. في عندنا لا انت، لا انت تركي غويزي، انا سعودي وافتخر. يا سلام. سلطان آل سعد، وطن يجمع الامن والامان ويجمع كل المسلمين من كل مكان، الله يديم ملكنا سلمان. يا سلام يا سلام يا ابو تركي. سعد الطويل، الوطن يعجز عنه الكلام. سعود المكاحلة، كلنا سلمان بن عبد العزيز. طيب انتم تسالون تقولون الثلاث هذه ليش مخليها فاضية؟ جريم وعبيد وبندر الرقاح، منهم اغلى تحية من هذا المكان ويستاهلون. وابغى عبد العزيز والروح سلطان تعالوا، نبغى نكتب كلام على لسانهم. انا بكتب عن جريم، ما هو قصور في الاخرين. ماجد، عاش برباح. سالون دارنا دام عزة يا دارنا. اكتب الجريم عيال عمي براء. اكتب عنه وعن عيال عمه اللي برا ما يحبون كيف. شارعين عيال عمي برا في راسهم. من هالمكان احب احيي اخواني الغايبين والله. اي والله تحية خاصة لجريم ابو سلطان، والله بالقلب. يستاهلون ابو بندر القرياح وبيت. سالون تراني يا جريم كتبت عنك وعن عيال عمك. عبيد محبة مني لك، والله اني ما اكتب الا على شانك وادري وش في خاطرك، لا للوطن ولا لاخوياك. بندر القرقاح كتبها على لسانه سلطان بن تركي، الوطن السعودي اهلي وبيتي الثاني، والكويت مع الشعب السعودي اليوم ودوم، محبكم بندر القرقاح من الكويت. هذا انا وبندر قرقاح اخوان، وهذا اللي ما بخاطر. يحتاج، بيض ما الله يحتاج يا وجهك ابو زهر. وجهك ربي يعزك. عبد العزيز بن رواح بيكتب عن جريب المصارير. اي انا لو جاوبت الجد ابشر بولد. بس للتوضيح، عن جريم عيال عمي. ما هي مشكلة، كلنا واحد. عبد العزيز بن رباح على لسان جريم المصارير كتب دام عزك يا وطن من جريب المصارير وعيال عمه. طبعا انا كتبت دام عزك يا وطن جريب المصارير وعيال عمه النيفيه والحنيه. روح ونعم فيهم. لا انت ابو رباح. ورفوع والمها. ماجد بن نايف بيكتب عن عبيد بن والله مقبل. اني ما انوب عنه وكلكم تنوبون عن عبيد، لكن بما اني دخلت قلب عبيد شوي وعرفت اقصاه ودناه فاني بنوب عنه في كلمتين. مطلق يا ابو نايف. يعني بينوب عنه. يعني ينطلق. مجبر باقي. والله تمام. رجب. انا نبت عن عبيد واقول انا عبيد بن مقبل وقلبي عبيد بن الوطن. يا سلام يا سلام. لا انت ابو نايف. طبعا قبل ما نختم عندنا كلمة مع الجنتل داح اللحيم، تفضل معنا. اول شيء الله يبيض وجهك. وجهك ابيض. على هالفكرة اللي صراحة ما هي بغريبه عليك، دائما انت افكارك متجددة وافكارك الله يسعدك ابو. وبما انها يعني جت اليوم، انت كان ودك انها الاسبوع اللي فات. نعم. لكن جت في وقتها اليوم. ما فات شيء. نعم. الوطن احنا له في كل يوم، ما هو بوقت نعم محدد. هذا الكلام. وهذه رسالة بعد بشكل ثاني. الله يبيض وجهك. وجهك ابيض. ويكثر من امثالك، انت فعلا مبدع، والله العظيم انا بقولها اني gentle ولا كل الرجال اللي قدامك يقولون. ما عليكم زود، ما نجلن بعدكم يعلم الله. دايم متجدد بافكارك، الوطن يستحق منا كل شيء ان نسويه في كل خطوة نخطوها سواء بالمنتجع ولا خارج المنتجع، لازم يكون عندنا حب، انتماء، عطاء، كل وقفه نقفها لازم من الوطن يكون شريك معنا فيها. نعم هذا الكلام. فالله يبيض وجهك ولا يهينك، وكلنا ان شاء الله يد واحدة لحماية هالوطن، مقدساته. كلنا اللي موجودين اليوم في هالمسابقه اللي مدتها 3 شهور كلها نكرس انفسنا سواء اعلاميين او منشدين او شعار او ايا كان موهبة كانت، كلها لخدمة الوطن. نعم وكلنا للوطن. والله يبيض وجهك وجهك ابيض. سلامتك. طبعا وصلنا الى ختام فقرتنا. اشكر الحضور الكرام على مشاعرهم تجاه الوطن، ولو نقول ونقول ونقول ونزيد ونعيد حق الوطن ما بنوفيه في عبارة أو عبارتين. حق الوطن أكبر من هذا الكلام كله. ونبغى نختم بالنشيد الوطني بعد إذنكم. نبغى مع اللوحة صفين نختم بالنشيد الوطني، بس ما تغطون على الكلام. صفين كذا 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 يعني كذا. إيه. يكون على شكل ماي. ايوه شكل ماي. 3 هذه 1 2 3. ساير المجد والعليا، مجدني خالق السماء، وارفع الخفاق الاخضر يحمل النور المسطر، رددي الله اكبر يا موطني، موطني قد عشت فخر المسلمين، عاش الملك. مكان. اوجه شكري الى فريق دعمي والى جمهور اللي من اول يوم دخلت البرنامج وهم مساندين لي ولكم جميعا. يبغون نجاح هذا البرنامج ونجاحنا، وحنا كلنا يد واحدة وكلنا شيء واحد. هذا وسلامتكم، صلى الله عليه وسلم. سلمان بن عبد العزيز، يا سلام الله على دار الملوك، محبة ما يجي فيها شكوك، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا سلكنا والله ان لك جنود، ابشر ابشر واحتزم فرقا سنود، كلنا سلمان بن عبد العزيز. ولا تلقاه وسط قلوبنا، والله الناظر خونعهم بنا، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا ملكنا والله ان لك جنود، ابشر ابشر واحتزم فرقا سنود، كلنا سلمان بن عبد العزيز. الولا تلقاه وسط قلوبنا، والله إنا ما نخون عهودنا، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا سلام الله على دار الملوك، والمحبة ما يجي فيها شكوك، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا ملكنا والله إنا لك جنود، احتزم سنود، كلنا سلمان بن عبد العزيز. ولا تلقاه وسط قلوبنا، والله إنا ما نخون عهودنا، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا سلام الله على دار الملوك، والمحبة ما يجي فيها شكوك، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا ملكنا والله إنا لك جنود، ابشر ابشر واحتزم فرقا سنود، كلنا سلمان بن عبد العزيز. الولا تلقاه وسط قلوبنا، والله إنا ما نخون عهودنا، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا سلام الله على دار الملوك، والمحبة ما يجي فيها شكوك، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا ملكنا والله إنا لك جنود، ابشر ابشر واحتزم فرقا سنود، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا ملكنا والله إنا لك جنود، ابشر ابشر واحتزم فرقا سنود، كلنا سلمان بن عبد العزيز. الولا تلقاه وسط قلوبنا، والله إنا ما نخون عهودنا، كلنا سلمان بن عبد العزيز. الولا تلقاه وسط قلوبنا، والله إنا ما نخون عهودنا، كلنا سلمان بن عبد العزيز. يا سلام الله على دار الملوك، والمحبة ما يجي فيها شكوك، كلنا سلمان بن عبد العزيز. لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا. الله اكبر، رفرفي فوق البيارق شرفي، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. يا المملكة قلبي خضر، مكانك بوسط الصدر، والشعب رددها جهر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. في ظل سلمان الحزم، راعى المواقف والعزم، دايم على الخصم خزم، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. كل الدول منتها بوب المهمات الصعب، دربه مع الدرب الصواب، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. سلام يا محمد سلام، يا الوفي الشهم الحزام، ما فيه مثلك في الامام، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. ما رايتك مالك بديل، طموح وانجاز وحصيل، شلون ما هو مستحيل، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. كل عام وانت يا وطن تبقى على عز وامن، يكفيك ربي من المحن، انا سعودي وافتخر، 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 سعودي. وافتخر، انا سعودي وافتخر. يا راية الحق اهتفي، الله اكبر رفرفي، فوق البيارق شرفي، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. يا المملكة قلبي خضر، مكانك بوسط الصدر، والشعب رددها جهر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. في ظل سلمان الحزم، راعى المواقف والعزم، دايم على الخصم خزم، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. كل الدول منتها بوب المهمات الصعب، ضربة مع الدرب الصواب، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. سلام يا محمد سلام، يا الوفي الشمال حزام، ما في مثلك في الامان، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. ما رؤيتك مالك بديل، طموح وانجاز وحصيل، شلون ما هو مستحيل، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. كل عام وانت يا وطن تبقى على عز وامن، يكفيك ربي من المحن، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر، انا سعودي وافتخر. معكم حلمنا يكبر ونعيش الأمل وأكثر، نزرع قصة وتثمر، جنتلها مع جنتل، فرق أسلوبك الراقي يا جنتل هو الباقي، تبلغ كل الآفاقي، جنتلها.